بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إن شاء الله يا شباب، النهاردة هنتكلم مع بعض عن تشابتر جديد. هنتكلم في التشابتر 12 عن إيه؟ عن الهيباتيتس. هنتكلم عن الإيه؟ الهيباتيتس. ويمكن أنت أخدت الهيباتيتس قبل كده واخدت عنه فكرة يعني، فإن شاء الله كل الكلام مش هيبقى جديد بالنسبة لك. تمام. هنتكلم عن الاربع هيباتيتس اللي عليك، اللي هم A و B و E و C. تمام. الاربع هيباتيتس دول هنتكلم عن كل واحد لما يتكون من ايه، سواء دي ان ايه او ار ان ايه، الترانسميشن بتاعته والكلينيكال فيريتشر بتاعته اللي هي الصورة المرضية بتاعته، والكومبليكيشن لو في كومبليكيشن، والليبراتوري دايجنوزيس ودي تعتبر مهمة في كل الحالات، والبريفنشن. تمام. وبنسبة كبيرة جدا الليبراتوري دايجنوز بتكون متشابهة في كل الهيباتيتس. تمام. وكمان البريفنشن في الأربعة. تمام. هنبدأ إن شاء الله مع بعض، نقول بسم الله كده ونصلي على النبي. اللهم صل. هنبدأ بأول حاجة وهو الهيباتيتس ايه. هنبدأ بإيه؟ بالهيباتيتس ايه. أول حاجة التكوين بتاعه إن هو جينوم. عرفنا إن أي هيباتيتس أو أي فيروس أصلا بيتكون من جينوم، بيتكون من جينات، سواء كانت دي ان ايه أو ار ان ايه. الفيروس A او اتش اي في ده بيتكون من ايه؟ من سنجل ار ان اي، من شريط واحد من ار ان اي. باخد بالك عشان دي موضوع سؤال. بيتكون من ايه؟ من ار ان اي. تمام. دوت الايه الفيرولوجي بتاعته او طريقه التكوين بتاعته قلنا بيتكون من سنجل ار ان اي. تمام. الترانسميشن بتاعته بقى طريقه التنقل بتبقى فيسل او اورال روت، يعني طريق سواء طريق فموي او طريق برازي. الترانسميشن بتاع الهيباتيتس بتختلف من نوع للتاني، وفي انواع متشابهه. تمام. تمام. قال لك عن طريق الكونتامينيتد فود او الووتر، الطعام الملوث والميه. تمام. يبقى الترانسميشن النقل ده بيكون ليه طريق فموي وطريق برازي. تمام. ده بالنسبة للترانسميشن. نيجي بقى للكلينيكال، الصورة المرضية بتاعته. قال لك ان الهيباتيتس ايه دوت بياخد 3 شهور عبال ما تبان الساين والسيمتومز على البيشنت اللي معاك او على الشخص اللي معاك. تمام. بمعنى ان فترة الحضانة الانكيوبيشن بيريود، اللي هي فترة الحضانة بتاع المرض دوت، بتاخد من اسبوعين ل6 اسابيع. بمعنى فترة الحضانة ان هو بيقعد يتكاثر ويتكون ويزيد في الحجم وياكل ويشرب والكلام ده. تمام. تمام. قال لك متبوعة كمان بإكتريك فيز، اللي هي مرحلة اللي هي هيبتدي يبان فيها الساين والسيمتومز لمدة 5 أيام، يعني حوالي زي ما قلت لك إن المرض أو الهيباتيتس إيه عشان يبان في الشخص بياخد 3 شهور. وده بنسبة 85% من الحالات بياخد 3 شهور. عشان إيه؟ عشان يبان إن واحد عنده فيروس أو مصاب بالهيباتيتس إيه. تمام. تمام. ده بالنسبة للكلينيك. يجي بقى للكومبليكيشن. جالك الكومبليكيشن بيحصل له حاجه اسمها فيلامينانت هيباتيتس، اللي هو هيباتيتس حاد. يعني ايه؟ يعني يبتدي بقى يتصاب الفيروس ده يأثر عليه بنسبة كبيرة، يبتدي يكون عنده المرض بصورة كبيرة. تمام. ودوت جالك رير، يعني نادر، بيكون نادر الحالة دي من 3 من 10 ل1.8% اوف كوز من الحالات بتتصاب بالايه، بالكومبليكيشن بتاع هيباتيتس ايه. تمام. نيجي بقى الليبراتوري دايجنوز بتاعه، لو احنا عايزين نكتشف هل هو عنده هيباتيتس ايه او هيباتيتس او ما عندوش، هنعمل حاجتين. هنعمل اكتشاف للاي جي ام والاي جي جي، وهنعمل بي سي ار اللي هو البلمولاري تشين رياكشن، البلموريز قصدي تشين رياكشن، تفاعل بلمرة تفاعل البلمرة المتسلسل. بالموريز مش بالمولاري، بالموريز تشين رياكشن. تمام. تمام. يبقى تاني، وعشان نعمل ليبراتوري دايجنوز للهيباتيتس ايه هنعمل حاجتين. هنعمل ديتكشن للانتيبوديز بتاع الاي جي ام والاي جي جي. قال لك ان الهيباتيتس اصلا بيضرب الاي جي ام والاي جي جي. يعني ايه؟ يعني بيحارب الاي جي ام والاي جي. احنا عرفنا ان الاجسام او البودي اللي موجوده، الاجسام المناعيه يعني الموجوده في الجسم، الانتيبوديز موجوده على 5 اشكال: اي جي ام واي جي جي واي جي اي واي جي اي والكلام ده.
تمام. اهم اتنين فيهم اللي هما الاي جي ام، ودي تشكل 10% من الاي جي من الجلوبولين كله، والاي جي جي 75%، يعني هما الاتنين 85%. شوف بقى لما حاجة تضرب 85% من المناعة بتاعتك، يبقى اكيد هتسبب لك مرض، واكيد هيبقى عندك الساين والسيمتومز جديدة. تمام. تمام. فانت لما تيجي تكشف عن المرض ده هتاخد عينات من الاي جي ام، يعني انت هتاخد عينة بلد كده وهتشوف الانتي بوديز اللي فيها، بس خاصة ان انت هتكتشف الايه او هتكشف عن الاي جي ام والاي جي جي. تمام. والبي سي ار وتفاعل البي سي ار او البي سي ار رياكشن اللي هو ايه تفاعل البلمرة المتسلسل. وقال لك ان الاي جي ام او الاي جي جي ده ديتكشن تتعرف عليه من خلال الليفر الكبد او الستول البراز او البيل اللي هي العصاره الصفراويه. يعني عشان تكشف الاي جي ام والاي جي جي تاخد عينه يا اما من الليفر يا اما تعمل فانكشن ليفر يعني وظائف كبد او بيل او العصاره الصفراويه او الستول. تمام. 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 نيجي بقى للبريفنشن عشان تحمي نفسك من هيباتيتس ايه. قال لك في طريقين، يا اما طريق فعال يا اما طريق مش فعال. الطريق الفعال ده اكيد هيبقى الفاكسين. خد بالك عشان في اتنين من الهيباتيتس ليهم فاكسين واتنين لا، هقولهم لك كمان شويه عشان ما تتلخبطش. تمام. عايزك تعلم علامة صغيرة كده وايه وتكتبهم عشان ما تنساهمش. اتنين من الهيباتيتس ليهم فاكسين واتنين ملهمش فاكسين. تمام. تمام. اول حاجه اخر حاجه قصدي في هيباتيتس ايه اللي هو البريفنشن بتاعه. قال لك البريفنشن او الوقايه منه ان الاكتيف ايميوليشن ايميونايزيشن اللي هو طريق نشط، يعني فعلا يعني بايه اللي هو الطريق النشط اللي هو بيأثر على المرض ويبتدي يقتله. تمام. قال لك الاميونيشن دوت عن طريق او الاكتيف اميونيزيشن عن طريق الفاكسين، عن طريق الفاكسين بتاعه، وده اسمه ايه الهارفكس. تمام. اسمه الهارفكس. ودوت قال لك الناس اللي بتبقى عايزه تسافر او اما تسافر بتضطر تاخده عشان لو هتسافر مكان وكده في مرض ما يبدوش يصابوا ويصيبوا غيرهم يعني. تمام. تمام. قال لك ده بالنسبه للاكتيف اميونايزيشن. وخليك عارف الفاكسين كويس او الهيباتيتس ايه ليه فاكسين اهو. اول نوع من الاربعه ليه فاكسين، زي ما اتفقنا في نوعين لهم فاكسين ونوعين ما لهمش فاكسين وهقولهم لك كمان شويه. تمام. تمام. يبقى الهارفكس او الفاكسين بتاع الايه الهيباتيتس ايه يبقى اسمه هارفكس اللي هو الفاكسين بتاع هيباتيتس ايه. تمام. نيجي بقى للطريق السلبي او اللي مش فعال او اللي ملوش لازمه يعني بمعنى صح، اللي هو النورمال ايموجلوبين اللي هو الايموجلوبين العادي. اللي هو بيعمل ايه؟ بيجيبوا شخص مش مصاب بياخدوا منه انتي بوديز وخاصة الاي جي ام والاي جي جي. تمام. بيبتدي يحقنوها في الشخص المصاب دوت بالهيباتيتس ايه. تاخد اللي هي الاتش اي جي ام والاتش اي جي جي تروح تساعد اخواتها وتحاول تحارب في المرض، بس مش هتقدر تتغلب عليه. هتحارب فترة هيبتدي يصحى فيها المريض اللي معاك وبعد كده هيرجع له المرض تاني. قال لك الفترة دي حوالي 3 شهور. هو كاتب لك التلات شهور بس ايه هي ما تحددتش جامد فايه فدي نسبة تقريبية التلات شهور. تمام. ده بالنسبة للطريق اللي مش فعال. هو سلبي ليه؟ لأنه هو ممكن بيصحيك فترة وبتاع بعد كده بيرجع لك المرض تاني. فليه؟ فانت ليه تتعب نفسك اصلا؟ لا، انت خليك في الاكتيف ايميونايزيشن. خد الهارفكس يا عم، خد الفاكسين بتاعه كده خلصت. تمام. ده بالنسبه لهيباتيتس ايه. وبقى قلنا هيباتيتس ايه ار ان ايه بينتشر عن طريق الفيسل والاورال روت. فتره الحضانه بتاعته او عبال ما ينتشر المرض وتبان الساين وسيمتومز بيقعد 3 شهور. اللي بيراتوا له دايجنوز قلنا هنعمل حاجتين اي جي ام واي جي جي ديتكشن بتاع الانتي بوديز، والبي سي ار اللي هو بالمولاري تشين رياكشن تفاعل بالمره المتسلسل. البريفنشن قلنا طريقتين، يا اما قلنا ليه طريقين، طريق فعال وطريق ملوش لازمه. الطريق اللي ملوش لازمه ان هم ياخدوا انتي بوديز الاي جي ام والاي جي جي دي من شخص مش مصاب ويعجنوها في شخص مصاب، ودي بتقعد شويه وبتموت الاجسام المضاده دي فالشخص يرجع له المرض تاني. يا اما الطريق الفعال اللي هو تاخد الفاكسين اللي اسمه ايه هارفكس بتاع هيباتيتس اي. تمام. ده كل حاجه عن هيباتيتس بي، اتمنى تكونوا فهمتوها. نيجي بعد كده الهيباتيتس اي اللي هو كمان هيباتيتس اي ده ملوش فاكسين. هنقولها دلوقتي بس ايه واحده واحده. تمام. يبقى الهيباتيتس اي كمان ليه ايه ليه ار ان اي. هتلاقي بنسبه 95% او 98% ان هيباتيتس اي شبه هيباتيتس اي ما عدا اختلاف حاجه واحده، ان هيباتيتس اي ليه فاكسين وهيباتيتس اي ملهوش فاكسين.
ده الاختلاف بينهم. لكن في باقي الحاجات متشابهه اهو. كل ما اجي اكلمك هقول لك شبه هيباتيتس ايه، شبه هيباتيتس ايه، فاهمني؟ تمام. يبقى الهيباتيتس ايه هو بيتكون من سنجل ستريند من الار ان اي، زي برضو الهيباتيتس ايه. شريط واحد. طريقة الترانسميشن بتاعته فيسال واورال ترانسميشن برضه زي هيباتيتس ايه. تمام. قال لك الكومبليكيشن برضه زي هيباتيتس ايه، اللي هو ايه فيلامينيتان هيباتيتس، يعني هيباتيتس حاد كده بيبتدي حاد اللي هو شديد. تمام. بيعلي نسبة المورتاليتي عند الناس، يعني عند الشعب، يعني بيعلي نسبة الوفيات. ليه؟ لان هو ملهوش فاكسين. عشان كده لما شخص يصاب، الدكاترة وكده بيحاولوا يعالجوا الأعراض الساين والسيمبتومز لحد ما الشخص ده يخف شوية، مش اللي هو خلاص البتاع بيروح من عنده، لأ، يخف شوية، وممكن يحصل له مورتاليتي، يعني ممكن يزود عدد الوفيات. وخاصة قال لك وده مور كومن في البريجننت وومن، يعني شائع جدا في الستات الإيه الحوامل. تمام. تمام. يبقى تاني الكومبليكيشن قلنا اللي هو ايه فيلامينين هيباتيتس، يعني هيباتيتس ايه حاد وقوي. ده مشهور جدا في البريجنانت وومن، يعني شائع جدا فيه، اللي هو تقدر تصاب اكتر بالهيباتيتس ايه والبريجنانت وومن. تمام. وده المورتاليتي معدل الوفيات عم يزيد بنسبه 40 بنسبه 20 ل 40% بسبب الهيباتيتس ده. نيجي بقى للدايجنوزس برضه، اللي هو التشخيصات المعمليه برضه زي هيباتيتس ايه. هتعمل له اي جي ام واي جي جي، وكمان هتعمل له البي سي ار، هتعمل له البي سي ار بس. والفاكسين قلنا ملوش فاكسين. يبقى احنا خدنا اتنين، خدنا هيباتيتس ايه وهيباتيتس ايه، نفس الاتنين في كل حاجه، ما عدا ان هيباتيتس ايه ليه فاكسين وهيباتيتس بي ملوش، هيباتيتس اي ملوش فاكسين. تمام. اكتب عشان ما تنساش، اكتب هيباتيتس ايه فاكسينيشن ليه فاكسين، هيباتيتس بي ملوش، هيباتيتس اي قصدي ملوش فاكسين. لسه هنتكلم عن بي دلوقتي. تمام. تمام. ده كل حاجه عن هيباتيتس اي برضه. نيجي بقى الهيباتيتس بي. تمام. قال لك اول حاجه ان هيباتيتس ده بيتكون من ايه، يا اما دي ان ايه اتفقنا، يا اما ار ان ايه. ده المختلف عن الاربعه اللي هو بيتكون من دي ان ايه. تمام. تمام. يعني هتقول ان هيباتيتس بي بيتكون من دي ان ايه، او اشمعنى هو ربنا خلقه كده بي دي ان ايه. تمام. حتى هتلاقي ان هيباتيتس بي من غير ما نكمل هنلاقي ان ليه فاكسين، او الفاكسين بتاعه سهل يتوجد. ليه؟ لان الدي ان ايه سهل نلاقي الفاكسين بتاعه عن الار ان ايه. تمام. تمام. حلو. نيجي يبقى اتفقنا ان اول حاجه ان هو بيتكون من ايه، الهيباتيتس بي بيتكون من دي ان ايه. ليجي طرق الترانسميشن بتاعته بيتنقل عن طريق 3 طرق، يا اما سيكشوال انتر كورس اللي هو تداخل او تواصل جنسي، وده بيكون في الادلت في الناس الكبيره، يا اما فيرتيكال ترانسميشن، وده بيكون يعني ايه، يعني فيرتيكال ترانسميشن يعني تنقل عمودي. يعني ايه نقل عمودي؟ يعني عن طريق حاجه جوه حاجه. يعني ايه حاجه جوه حاجه؟ يعني مثلا النيونينت او البيبي دوت جوه بطن امه، اللي هي الام تبتدي تنقل للطفل وهو جوه بطنها، وده بيعتبر رير يعني نادر جدا. تمام. اهو بارنترال ترانسميشن فروم ذا كارير ماذر فور هير بيبي، اللي هي المراه اللي حامل او الست اللي حامل لايه للبيبي بتاعها للطفل بتاعها. ترانس بلاسينتال اللي هو ايه النقل عن طريق المشيمه، اور ديورنج الدليفري اند بريست فيدنج، او اثناء الدليفري الولاده والبريست فيدنج. يعني ممكن تنقل للطفل بتاعها سواء كان عن طريق المشيمه وهو جوه بطنها، او سواء عن طريق الولاده وهو بيتولد، او عن طريق البريست فيدنج وهي بقى بترضعه بعد كده. تمام. فدي برضو طريقة نقل تانية للهيباتيتس بي. تمام. ايه الطريقة التالتة بقى؟ البلد، الدم، ان انت تسحب عين الدم، تنقل دم من شخص لشخص، الكلام ده كله. تنقل اعضاء برضو في دم، تحاول تعمل رينال دايليسيس اللي هو غسيل الكلى برضه عن طريق الدم، فده كله تبع البلد. يبقى 3 طرق. وهتلاقي ان هيباتيتس سي زي هيباتيتس بي، دي معلومه ليك وهقولها لك كمان شويه، ان هيباتيتس بي وهيباتيتس سي نفس طريقه الترانسميشن، وهيباتيتس اي واي نفس طريقه الترانسميشن اللي احنا قلناه. باقي هيباتيتس بي وسي اللي هما نفس طريقه الترانسميشن وبنقوله. تمام. تمام. يبقى قلنا الترانسميشن ب3 طرق، يا اما سيكشوال يا اما فيرتيكال يا اما بلاد. السيكشوال قلنا اللي هو الايه اتصال الجنس، وده بيكون في الادلت زي ما احنا عارفين. الفيرتيكال ده بيكون عن طريق الطفل وامه. تمام. ودي تعتبر رير جدا، حاله نادره جدا. والبلاد اللي احنا عارفينها سواء كان نقل دم، تبرعات، الكلام ده. تمام. تمام.
الليبراتوري دايجنوزس برضو اللي هو التشخيص المعملي هنعمل له الحاجتين بعينهم، يعني هتلاقي ان الحاجتين دول متشابهين في التلاتة، ومش عايز اصدمك واقول لك ان كمان في الهيباتيتس سي هنعمل له نفس الاتنين. تمام. تمام. بس في اختلاف بسيط في الهيباتيتس سي هقول لك عليه كمان شويه. يبقى في الليبراتوري دايجنوز في الهيباتيتس بي هنعمل حاجتين، هنعمل ديتكشن برضه للاي جي ام والاي جي جي. هتلاقيها مش مكتوبة عندك، بس عندك في الكتاب ذاكر لك الايه، الانتي بوديز بتاع الانتي جين بتاع الاتش بي في بتاع الاتش بي في، ايوه اللي هي ايه اصلا، اللي هي اي جي ام واي جي. يعني كلام مش صعب، كلام مش بجيب حاجه من عندي، كله موجود عندك، فاهمني؟ تمام. يبقى الليبراتوري دايجنوز بتعمل ديتكشن الانتيجين بتاع الاي جي ام والاي جي. تمام. تاني حاجه بتعملها ديتكشن للبي سي ار. هتقول لي ايه ده؟ دول نفس الاتنين، ايوه نفس الاتنين في التلاتة. يبقى لما يجي يقول لك الليبراتوري دايجنوز للاي او الاي او البي، هتقول له هعمل حاجه من اتنين، يا اما هعمل ديتكشن للاي جي ام والاي جي جي الموجوده في البلد في الدم، الانتي بوديز ديت اللي موجوده في الدم، يا اما هعمل البي سي ار اللي هو ايه، بالموريز تشين رياكشن. تمام كده. تمام. نيجي بقى للبريفنشن بتاع هباتيتس بي. قالك البريفنشن دوت عن طريق حاجتين. اتفقنا ان اول حاجه هي ايه، اول حاجه هي الفاكسين. انا قلت لكم ان اللي ليهم فاكسين هيباتيتس ايه وهيباتيتس بي، هما اللي ليهم فاكسين. هقول لك تمام، اكتبها اوعى تنساها. يبقى A و B ليهم فاكسين فاكسينيشن، انما C و E دول ملهمش فاكسين. تمام. تمام. تاني، A و B دول ليهم فاكسين، عشان كده نقدر نعالجهم بسهولة. انما E و C دول ملهمش فاكسين. تمام. يبقى قال لك اول طريقه من البريفنشن ان انت تديله الفاكسين دوت، تديله الفاكسين في اول 6 شهور في حياه الطفل. يبقى اول ما الطفل ما يتولد ده، في اول 6 شهور بنحاول نديله الفاكسين اللي هو اسمه بي فاكسينيشن. وده بيقعد معاه لحد من 5 ل10 سنين، يعني ممكن يقعد من الطفل ده لحد 10 سنين ما يتصابش بالايه، بالهيباتيتس بي، او اول ما يتصاب بالهيباتيتس بي هيبتدي يظهر عليه اعراض خفيفه وتروح، لان هو واخد الفاكسين بتاعه. تمام. تمام. وقال لك الدوز الجرعه بتاع الفاكسين او الهيباتيتس بي ده بتكون ايه، بتكون الهيباتيتس فاكسين بي بتكون نص ملي لايه، انتراماسكولار. نص ملي، بياخد نص ملي من السرنجه كده ايه، انتراماسكولار، يعني بتحجم بيها انتراماسكولار. تمام. ده بالنسبه للبريفنشن في اول طريق. نيجي لتاني حاجه، قال لك ان الهيباتيتس بي اميوجلوبولين اللي هو الاي جي ام والاي جي جي، اللي هو عما يكون عند امهم نفس اللي موجود عند ايه، عند الابناء، اللي هو بوزيتيف. قال لك بوزيتيف اتش بي اس اي جي بوزيتيف. يعني ايه؟ يعني ان الاي جي ام والاي جي جي لما تكون عند الام بنفس المعدل لازم تكون عند الطفل بنفس المعدل، حتى لو اصابة هتكون كتير عنده وتقدر تعمل اتاك للهيباتيتس بي. تمام. دي طريقتين البريفنشن. تاني، البريفنشن الاول اللي هو فاكسين عن طريق هيباتيتس بي، وده في خلال من شهر ل6 شهور من عمر الطفل دوت بيبتدي يتحجن بايه، بنص مليمتر انتراماسكولار، بنص ملي انتراماسكولار. تمام. وده بيستمر معاه من 5 ل10 سنين. تمام كده. والطريقة التانية زي ما اتفقنا عليها. ده بالنسبة لهيباتيتس بي. ما اعتقدش في حاجة صعبة، ده كل الكلام عنه وسهل وجميل الحمد لله. تمام. تمام. اللي عايزك تعرف ان انا بقوله لك بس في كلام ملوش لازمة، يعني ده الكلام المهم. تمام. تمام. وعايزك تكتب، يعني لو الحاجة دي مش مكتوبة عندك اكتبها عشان ما تنساهاش، يعني فاهمني؟ تمام. نيجي بعد كده للايه، للهيباتيتس سي بقى. هيباتيتس ايه، سي. قلنا اتكلمنا عن ايه واي وبي، وهنتكلم عن سي. هيقول لك اهو ان سي بيتكون او التكوين بتاعه بيتكون من دي ان ايه ولا ار ان ايه، سنجل ار ان ايه، شريط واحد من الار ان ايه. هتقول لي ازاي؟ هقول لك هو خلق، ربنا خلقه كده، فدي ما فيش حاجه فيها تغيير. زي ما انت ربنا خلقك بدي ان ايه، انت مش هتتغير، فاهمني؟ بس اللي عايز اقوله لك ان انت خدت ان هيباتيتس ايه كده واي وسي بيتكونوا من سنجل ار ان اي، يعني بيتكونوا من ار ان اي، انما بقى بي هو الوحيد اللي بيتكون من دي ان اي. تمام. تمام. يبقى تاني، يبقى ايه
واي وسي. عايزك تثبت معايا المعلومات دي، A واي وسي ده اللي بيتكون من من سنجل من سنجل RNA. انما بقى البي بيتكون من دبل DNA، يعني بيتكون من DNA. تمام. تمام. نيجي بقى للكلينيكال فريتشر اللي هي فترة الحضانة وفترة المرض ده بتاع الهيباتيتس سي أو التكوين بتاعه. قال لك إن هو بياخد انكوبيشن بيريود، فترة الحضانة بتاعته بتكون من 15 ل 150 يوم. تمام. من 15 يوم لحد 150 يوم بيقعد يتكون فيها الهيباتيتس سي. قال لك الموست كومن بريزنتنج سيمبتومز، الاعراض اللي بنسبه كبيره ممكن تكون موجوده وممكن ما تكونش موجوده، زي الفتيج والجوندنس اللي هو التعب او الارهاق الشديد، والجوندس اللي هي الصفرة. قال لك بط 70% من 60 ل 70% من الحالات مش عم تظهر عليها الاعراض اهو. تمام. يبقى الاعراض دي ممكن تظهر على ناس وممكن ما تظهرش اصلا. حلو. حلو. تمام. يبقى قلنا ان فترة الحضانة بتاخد كام؟ من 15 ل 150 يوم، ودي تعتبر مشهورة جدا في دي تعتبر قصدي بتاخد فترة كبيرة في فترة الحضانة من 5 ل 15، مش قليل. تمام. تمام. قال لك ان السيمتوم بتاعتها لو ظهرت ان هي مش بتظهر من 60 ل 70% من الحالات، مش بتظهر عليها الاعراض، بتظهر فتيج وجوندس اللي هي الصفرة. تمام. نيجي بقى نتكلم طرق الترانسميشن، واتفقت انا وانت ان طرق الترانسميشن الهيباتيتس سي زي هيباتيتس بي. هتقول لي هما الاتنين زي بعض، هقول لك ايوه، يعني هيباتيتس سي وهيباتيتس بي نفس طريقه الترانسميشن، انما A واي نفس برضه طريقه الترانسميشن. تمام. يبقى اتكلمنا في هيباتيتس بي وقلنا ان الترانسميشن بيتنقل عن طريق 3 طرق، اللي هو اول حاجه البلاد عن طريق الدم، سواء كان بلاد ترانسفيوجن، نقل اعضاء اورجان ترانسفيوجن، مش عارف، الكدني دايليز اللي هو غسيل كلى برضه بيكون فيه بلاد وكده. تمام. اول حاجه عن طريق البلاد. تاني حاجه الفيرتيكال ترانسميشن او السكشوال انتركورنس اللي هو عن طريق عن طريق التداخل الجنسي او التواصل الجنسي بين الاشخاص الكبار. والفيرتيكال ترانسميشن اللي هو زي ما قلت لك التداخل العمودي اللي هو بيكون بين الطفل وامه مثلا. تمام. واتكلمنا عنها في هيباتيتس بي. كان لك رقم 3 انكريز الافكتيفني اوف ان البيشنت كو انفكتيف ويز الهيباتيتس، اللي هو زياده الفاعليه للشخص المصاب بالهيباتيتس ده. يبقى بيتنقل عن طريق 3 طرق زي الهيباتيتس بي بالظبط، قلتهم لك هناك: بلاد وفيرتيكال ترانسميشن، وكمان سيكشوال انتراكورس. تمام. ده بالنسبه للترانسميشن بتاع هيباتيتس سي. نيجي بقى للدايجنوزيس. قال لك برضو الدايجنوز عن طريق حاجتين مالهمش تالت، اللي هما IgM والIgG برضو والBCR والBCR. سيبك من الكلام المكتوب ده كله وركز معايا في كلمتين بس. عايزك تعرف ان هيباتيتس سي برضه هتعمل نفس الليبراتوري دايجنوز لكلهم، ما عدا ان هيباتيتس سي لازم تعمل الاتنين. بمعنى ان هيباتيتس سي هتعمل له IgM والIgG وكمان الBCR. انما بقى في هيباتيتس بي او اي او اي ممكن تعمل واحد منهم هيكفي عادي، وهيظهر لك النتيجة بتاع الهيباتيتس هل موجود ولا لا. انما هيباتيتس سي لازم تعمل الاتنين. ده الفرق يعني هتعمل نفس الاتنين في كلهم، بس الفرق في ان هيباتيتس سي لازم تعمل الاتنين، انما الباقيين عملت واحد كفاية هتعرف النتيجة. تمام. ده الفرق اللي قلت لك عليه هقوله لك كمان شويه. تمام كده. تمام. ده بالنسبه للكلام المكتوب كله. انت هتعمل ديتكشن اهو للIgM والIgG، وده بيكون انديكيوت مش كافي ان انت تكتشف المرض دوت. تمام. تمام. فانت هتعمل حاجه اسمها الBCR رياكشن، اللي هو تفاعل الBCR. تمام. ده بالنسبه لكل الدايجنوز بتاع HCV اللي هو هيباتيتس سي. تمام. نيجي بقى للتريتمنت بتاعه. قالك بنعالجه بطريقه واحده، طريقه واحده ملهاش غير، ملوش فاكسين. هو عشان ملوش فاكسين فبنعالجه بطريقه واحده، كانت زمان موجوده ودلوقتي اتحدثت الاحدث منها. بمعنى ان زمان كان في حاجه اسمها انترفيرون وريفارين. الريفارين كنا بنعالج البيشنت دوت او المريض اللي معاك بهباتيتس سي، بنديله انترفيرونات مع ريفارين. تمام. نديها له، وده بيكون بيحاول يصحيه لمده 60% بمعدل 60%، او بينهي او بيحاول يعالج من الناس بنسبه 60%.
يعني بيعالج ناس بنسبة 60% ولا 40% ممكن ما يتعالجوش ويقعدوا بالهيباتيتس سي فترة. تمام. تمام. او اللي كانت دلوقتي حاليا او اللي شغاله حاليا الطريقه التانية اللي هو نديله برضو انترفيرون مع سوفيلدي. السوفيلدي دوت اسرع وبياخد وقت اقل. ليه؟ اكتشف حديثا، يعني اكتشفوه في الوقت الحديث. هو بديل للريفارين. يعني ايه؟ يعني انت ممكن تدي انترفيرون وريفارين عادي، بس ده هياخد معاك وقت اطول والمرض هيطول. تمام. تمام، وهيكون الفعاليه بتاعته اضعف. انما بقى لما تدي انترفيرون مع سوفيلدي هيبقى الوقت قليل، بياخد وقت اقل والفعاليه بتاعته اسرع. فهمت انا عايز اوصل لك ايه؟ هي طريقه واحده للتريتمنت اللي هو يا اما ريفارين وانترفيرون، وده بيكون بياخد وقت كتير والفعاليه بتاعته بتكون اقل، يا اما سيلد يا اما سيفيلدي وانترفيرون، وده اللي بياخد وقت اقل والفعاليه بتاعته بتكون كبيره. تمام. تمام. البريفنشن بقى اللي هو ايه؟ زير از نو فاكسين، ما عندوش فاكسين، عشان كده انت هتستخدم الايه؟ الروت انفكشن كنترول ميجر شود بي يوز. هتستخدم الطرق العاديه بتاعتنا اللي هو تحاول تبعد عن البلاد، مش عارف تبعد عن التداخل الجنسي او التواصل الجنسي لو الشخص ده عنده هيباتيتس، الكلام ده. تمام. تمام. ده بالنسبه للايه؟ للفصل او تشابتر 12 اللي بيكلمك عن الهيباتيتس. تاني على السريع كده ملخص الفصل كله. ملخص الفصل كله من غير ما نبص في الكتاب، ان هيباتيتس ايه وهيباتيتس اي نفس كل حاجه، ما عدا ان هيباتيتس اي البريفنج هيباتيتس اي ملوش فاكسين. تمام. اللي ليه فاكسين هيباتيتس A وهيباتيتس B، انما سي واي ملهمش ايه؟ فاكسين. صح كده؟ سي واي ملهمش فاكسين، انما A وبي ليهم فاكسين. خليك فاكر واكتب الكلام ده كويس. تمام. طرق الترانسميشن بتاع هيباتيتس اي نفس طرق الترانسميشن بتاع هيباتيتس اي، انما بي وسي هما الاتنين برضو نفس الطرق الترانسميشن بتاعتهم واحده. تمام. الليبراتور دايجنوز متشابهه في الاربعه في الهيباتيتس A واي وبي وسي، ما عدا ان هيباتيتس سي لازم نعمل الاختبارين، يعني لازم نعمل اي جي جي والاي جي ام، ولازم نعمل البي سي ار. انما في الهيباتيتس A او بي او اي عادي نعمل واحد منهم. تمام. واحد منهم هيكفي يعني. تمام. تمام. قال لك ايه كمان؟ قلنا الترانسميشن بتاعته طرق النقل زي ما اتفقنا ان اتنين البي والسي شبه بعض والاي شبه بعض. تمام. واتفقنا ان اي وبي ليهم فاكسين وسي واي ملهمش فاكسين، عشان دي مهمة جدا وبركز لك عليها كذا مرة. تمام. تمام. اتفقنا على حاجه كمان، التكوين اللي هو بيتكون من دي ان ايه وار ان ايه. اتفقنا ان A واي وسي بيتكونوا من سنجل ار ان ايه، انما الوحيد المختلف هو بي دي ان ايه. يعني انت لو هتلاقي نفسك النقطه دي هتلخبطك، احفظ ان بي دي ان ايه والباقي ار ان ايه. تمام. يعني خليك عارف ان بي بيتكون من دي ان ايه، انما الباقي اللي هو سواء كان سي او اي او ايه بيتكون من ايه؟ من ار ان ايه. ده بالنسبة لكل حاجة في الهيباتيتس. فصل جميل وسهل ان شاء الله. هو تقريبا عليكم في مادة تاني من تقريبا الاساسيات يعني، فهتلاقي الدرس سهل وعليكم وخدتوه قبل كده، وان شاء الله سهل، وحاولت ابسطه لكم على قد ما اقدر. اتمنى تكونوا فهمتوه. بس ودعوا لنا دعوات حلوة ان شاء الله، وقولوا لنا كلام حلو كده هيفتح النفس. بس اتمنى تكونوا فهمتوا يعني. السلام عليكم.